عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم في هذا الفيديو غادي نحضر معكم الشباكية على طريقتي اللي غادي نحتاجو فيها. بسم الله على بركة الله. هنا كيلو وربع ديال الدقيق، كيلو وربع ديال الدقيق. غادي نضيفو ليه كاس ديال الزنجلان، يكون مطحون ما محمرش، يكون مطحون مزيان. وحقيتاش ما يمكنش يتغربل هاد الزنجلان حيت صافي تيتعجن. المهم نبقاو نطحنو حتى يتعجن. غنضيفو كاس ديال اللوز، المهم قد اللوز قد الزنجلان. غادي نزيد معلقه ديال النافع حتى هو يكون مطحون مزيان وغربلوه، هذا ضروري يتغربل. ومعلقه ديال حبه حلوه، يعني معلقه كبيره. وغادي نضيف شويه ديال مسكه حره، هذه دكيتها مع شويه ديال الدقيق. معلقه كبيره ديال القرفه حتى هي. خماره حمراء ما يعادل 8 غرام. المهم غادي نسبقوا كاع النواشف وغادي وشويه ديال الملحه. غنسبقوا شويه، نديروا شويه الملحه وغادي نسبقوا النواشف ونحاولوا ندخلوهم مزيان نلبسوهم مع داك الدقيق. عاد نرجع معكم للمرحله الاخرى. الملحه تقريبا معلقه صغيره الا غديروا في كيلو وربع ديال الدقيق. ها هي حتى هي. دابا غادي نخلط كلشي. دابا بعد ما لبست الدقيق مع سميتو مع المكونات النواشف كلها هما، غادي نضيف ربع كاس ديال الخل. درت فيه الزعفران شعراء يذوب، يعني ديروه قبل ما توجدوا، قبل ما تبداو توجدوا في الشباكيه ديروه يذوب في الخل ولا يذوب في الماء. هنايا غادي نضيف واحد صفار بيضه حتى هو. هنا غادي نضيف كاس ديال الزيت مخلط ما بين كاس زيت الزيتون وزيت المائده. المهم يكون كاس عامر، لحقاش درنا كيلو وربع ديال الدقيق، هذا هو العبار اللي كندير. هنا كاس ديال الزبده دايبه تكون مصفيه من الحليب، يعني تكون مصفيه حتى هي تكونوا مذوبينها قبل وتخليوها حتى تصفى عاد ديروها. ها هي كاس ديال الزبده. المهم تقريبا بالمليلتر هي 150 مليلتر من كل حاجه. هنايا غادي ندخل هاد ليدام هذا نلبسو مزيان حتى هو الدقيق ونرجع معكم. هنايا بعد ما لبست هذاك ليدام كله هو لبستو مع الدقيق. دابا غادي ندوز للمرحله ديال الماء الزهر. هذا الماء الزهر غادي نضيف ليه هاد الحبيبه ديال الخميره المعجونه. غادي نديرها هنايا وغادي نحركها حتى تذوب، عاد نضيفها، غنبدا نعجن بها ونكمل بالماء. دابا بعد ما ذوبت الخميره غير شويه، حاولوا ما تكثروهاش. وبالنسبه لنا ما كنتوش خفاف فيها. الا كنتو اول مره غتصاوبوا الشباكيه حاولوا كاع ما ديروهاش حيت غتخمر لكم وما غاديش تشرب العسل من الداخل وغادي تجي بيضه. يعني ملي كتخمر هي بزاف ما باقيش كطيب من الداخل وما كتشربش العسل وما كتجعبش الا خمرات بزاف. هنا بعد ما دخلت الماء الزهر غادي نضيف شويه ديال الماء ونبدا حتى نتحصل على القياس اللي بغيت. نضيف الماء غير شويه بشويه باش ما كانت قاصحه كتكون مزيانه وما كتعذبناش في التشباك. هنا دخل ليا فيها 2 كيسان ديال الماء، عاد كاس ديال الماء الزهر على 4 كاس ديال الخل اللي درنا في الاول. بالنسبه للون الا ما طلق لكمش الزعفران مزيان ممكن تزيدوا شويه ديال الملون او تزيدوا الخرقوم البلدي حتى هو راه كيلذذها. بقى هكا تندلك حتى تعطيني الطول. يعني واخا تشوفوها قاصحه ملي تكونوا تتعجنوا فيها، واخا تشوفوها قاصحه عرفوا راه من بعد غادي تطلق وغادي تطرخى.
ما تيقوش العجينه ملي تكونوا تعجنوها وهي قاصحه، غير غادي ترتاح، غادي تعطيكم الطوع. هانتوما دابا غنبقى ندلك فيها. دابا بعد ما دلكتها غادي هاني درتها في ميكا وغادي نخليها ترتاح، وغادي تشوفوا بانها غادي تولي طريه مع انني راه عجنتها قاصحه لاقصى درجه. ودابا غادي نخليها ترتاح ونرجع معكم باش تشوفوا طريقه التشكيل ديالها. وغادي نكورها كويرات وغادي نديرها على شكل مسمينات وغادي نرجع معكم. بقاو معايا. العجينه ديالي بعد ما ارتاحت نتوما كتشوفوها رطبه، ما بقاتش قاصحه كي كانت. شكلتها على مسمينات بحال هكا، غنشكل معكم وحده. ريحه العجينه دابا غادي نشكلها، غادي نقطعها. المهم كنقطعو، اما كنديرو 5 ديال الشرائط اما كديروا 6 على حسب التقطيعه. دابا انا غندير لكم ديال 5 وغادي ندير لكم ديال 6. ها 6 غندير لكم هنايا 5 1 2 3 4، يعني الا قطعت 4 تقطيعات يكونوا عندي 5. هنا 1 2 3 4 5، هي عندي هنا 6. هنا غندير 5 1 2 3 4. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التشكال ديال 6 القطعات وديال 5. هانتوما كندير 2 ونحط فوق منهم 2 ونعاود نحط فوق منهم 2 ونفرقهم بحال هكا ونربطهم من هنايا. دابا هذه ديال 6، ها هي. غادي ندوزو لديال 5، غادي نهزو واحد ونحطوه فوق الثاني وننزلو الثالث ونديرو هذا هكا من تحت منه. هانتوما يعني كتخرج نفس النتيجه كما درتي ليها، كتخرج نفس النتيجه. نعاودو نهزو. هاد الطريقه ديال 6 هي طريقه كتسربي دغيا. هانتوما كنديرو جوج هكا كندفعوهم لتحت ونحطو عليهم جوج ونعاودو نحطو عليهم جوج ونجرو بحال هكا ونطلعو هنايا ونربطو الجناب من تحت باش ما تحلش لينا. هذه تاني تاع 5، كنهزو واحد كنحطوه هنا ننزلو هذا ونجيبو هذا تحت هذا ونديرو هكا تاني، نعاودو نقلبوها ونربطو هنا ونربطو هنايا هكا تعطينا شكل عريض وطالع، يعني تتكون طالعه من هنايا. ونبقى مستمره هكا حتى نسالي. المهم ها بعد ما كملتها هاني دابا غادي ندوز لطريقه الطياب. هانتوما كتشوفوا خرجت ليا جوج طاوات من هذا القياس هذا. هنا في مقله درت الزيت، يعني تكون الزيت شويه وافيه على حسب المقله. المهم انا بعد ما سخنات الزيت غادي نبدا نحط فيها الشباكيه حتى نعمر المقله وغنقص عليها البوطه. المهم ملي تعمروا المقله ما تخليوش البوطه مجهده باش طيب لكم على خاطرها.
المهم بعد ما طابت نتوما كتشوفوا بلي لونها. دابا غادي نحيدها ونرميها في العسل مباشره. واخا تبان لكم هنا في التصوير انها باقا بيضه، هي راه طايبه. دابا غادي نهزها ونبدا نحطها في العسل. ما درتها في العسل، دابا غتكون شربات العسل. غنكون رميت قليه وحده اخرى هنايا في المقله. غادي نصفي هادي من العسل ونبدا نحطها هنا في كسكاس. المهم بقى على الطريقه هذه تنكمل. والبنات هذا هو الشكل النهائي ديال الشباكيه. هانتوما كتشوفوها جات زوينه شكلا ومذاقا. جربوها ما غاديش تندموا. راه كتجي هشيشه وشاربه العسل، هشيشه بزاف وكتذوب في الفم. نتمنى الفيديو يعجبكم وينال الرضا ديالكم. بسلامه، الى فيديو جديد ان شاء الله.